كيتسمع الصوت. السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيان؟ بخير، الحمد لله. اليوم اول خسارة لينا 250 درهم تقريبا، 250 درهم اول خسارة لينا. ورا دابا شحال من tab فاتح. المهم ما علينا، غنبداو دابا في الخدمه. اولا وجدت les prompts باش غنخدم. ثالثا التطبيق مازال كما هو، متغير فيه والو، ها هو. غيرت شي شوية هذاك سميتو، ولكن بحال ما تغير والو. ها هو كيفاش ولا بحال هكا الشكل ديالو. ها عطاوني prompt الاخرين اللي وجدنا، وغادي نبقى نزرب عليكم، ما غاديش نبقى فهمتي، غنبقى نزرب ونبقى ندير لكم، حيت عارف المشاهدات ما كاينينش، بحال كندوي وحدي، خاصني ندير المونتاج باش فهمتي، ماشي مشكل. غنبقى ندير لكم مونتاج بحال هكا، غندير لكم zoom شحال اللور ما نزومش. دابا ما عرفتش واش كنريكوردي ولا ما كنريكورديش، بلاتي. مزيان كي تيكون، ما علينا. قلنا وجدنا les prompts، عطيتو شي جوج les prompts ولا ثلاثة. دابا باقي في ال prompt الثالث تقريبا، ما علينا. هما les prompts. هذا ال prompt هي create clean massive template as straight HTML document. حنا غنمشي نشوفو هنايا واش كاين ولا ما كاينش. ها هي CV HTML document، كاين ولا ما كاينش؟ كاين ولا ما كاينش؟ ها هو، ها واحد، جوج، ها جوج تقريبا. بلاتي شوف، بلاتي، zéro zéro واحد، لا zéro واحد، ما عرفتش الصراحة، غير راني نشوف. Create a clean mini CV. Create a mini CV. حنا هنايا غنديرو هاد ال prompt الثالث الاخر هو هذا، وغادي نعطوه. هادوك les prompts قديتهم ساهلين، كتقول له الفكرة اللي باغي تقاد عليها وداكشي، و ChatGPT و صافي الفكرة، وكتشرح له مزيان كيفاش غدير لها وصافي. حنا كنقادو هاد ال CV هذا يولي ساهل ويولي بسيط، باش اي واحد يدخل يجي داكشي ساهل وبسيط. ونقدروا نغيروا اللغة بحال هكا، نديروا ال English. دابا هنا كاين prénom et nom، نقدروا نديروا English ولا شي حاجة باش formation كذا، نقدروا نحيدوها ونديروا ال English. علينا كازابلانكا وكذا، علاه كلشي يمكن لك تغيرو. حنا غنكملو. اش قال لك هنا؟ for 13 secondes. المهم غادي يبقى يخدم. حنا شنو غنديرو؟ غنمشيو نكريو واحد ال compte، compte ديال اش؟ compte ديال يوتيوب، compte ديال سميتو، باش نبداو في التسويق. صافي غنبداو في التسويق، صافي غنمشيو نكريو واحد ال compte. غنموفي علينا، غنمشيو نكريو واحد ال compte يوتيوب، نمشيو نكريو واحد ال compte، نمشيو نكريو واحد ال compte كاع انستغرام تيك توك وداكشي، باش هذا يوتيوب تقريبا نكريه. غادي نسميه السمية ديال التطبيق، الصراحة بغيت نسميه CV Morocco، ولكن غادي هذا نسميه درهم AI، درهم AI علينا. هذا غادي نعاودو نسميه شي سمية أخرى باش هكا نقادو القناة وهذا، ويكون عندها بحال هكا نهار ولا يومين وهي مقادة. حسن يكون نهار ولا يومين مقادة التطبيق حسن، فهمتي. غادي نحيدو السمية، غنديرو CV. صراحة واش ندير CV Morocco؟ CV Morocco غادي يقصد ديال Morocco، يقدروا يجيو العرب ولا يقدر يجي شي واحد ماشي عربي ولا هذا ويشوف الموقع، فهمتي. غنديرو CV خدام. لا، ولكن مبغيتش نسول ChatGPT على السمية، غنديرها انا. غنديرو ال CV. CV خدام، CV معلم، CV شي حاجة، CV يما، CV خيو، CV ديرا، CV يديرها، CV يديرها، يدي، خاصها تكون شي سمية زوينة. CV ديالي، ديالك مزيانة، ال CV ديالك، ال CV ديالك مزيانة هادي، ال CV ديالك، ديالك، ال CV ديالك مزيانة، ال CV ديالك. وهنايا عاوتاني ال CV ديالك، نديرو publish، نديرو السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ نديرو app كتساعدك. حنا منكتبوش هكا، حنا كنكتبو بحال هكا باش نديرو كتساعدك ب l'anglais. شناهي app؟ App app اكتب بالعربية. ساعدك تقاد ال CV ديالك في قل من 5 دقائق، في قل من 5 دقائق، 5 minutes. ما علينا، 5 دقائق غادي نكملو هادشي كامل صافي. نديرو الصورة ديالها، نديرو واحد الشارة ديالها مازال ما درتهاش. كاينة تماك CV Maroc، ولكن غنحيدوها. CV Maroc حتى هي زوينة حيت كتقصد غير ال Maroc، وانا اصلا في الدفع داير غير البطاقة ديال ال Maroc. غنزيد صراحة صعيب باش غنختار. هنايا كنت style make text editing في 10. واش تقال؟ باش نكون عارف ما كندير والو. شنو قلت له انايا؟ Create HTML CSS CV template complete with no framework the plan is. يعني راه كريا هادشي دارها باش خدام. عاوتاني هنا style making text editing word upload CSS method. كاينش editor، غتشوف ال details ديال ال editor. نكملو نعطيو عاوتاني prompt شحال دابا، prompt الثالث. هنا كاين enable direct text، enable direct text هي اللي عطيتو ياك. هاي enable direct text، شوفو control V. خصو صراحة يقدها. ما كنبغيش نبقى ساكت باش نشوف شنو قال هنا. فكرة لمدة ساعتين هذه خاصية في الكود حاليا ندخل في مخي بالسطر نقرأ على كل من الصورة حسب نقرأ upload في data ظرف 5 لا حاجة لأي تغيير. صافي. سيدي إلا كنتي خدام تبارك الله عليك، هادشي كاين. Enable direct text، درنا import click to، import click to. Import download PDF. شوف كاينة هادي، كاينة هادي، هادي كاينة، هادي كاينة، هادي ما كايناش، أنا متأكد ما كايناش، هادي ما كايناش. هنا واش عاودتلو أنا داكشي اللي لا ما عاودتش. Error. Up error. مازال كتقاد هنايا. قلنا غنمشيو نقادو compte ديال يوتيوب، نمشيو نقادو compte ديال انستغرام وديال تيك توك. تيك توك تيك توك تيك توك غنقادو compte ديال تيك توك حاليا. تيك توك هذا 7 6 7 4 13. خصنا نقدو فيديوهات عاوتاني ليهم، نديرو ال marketing وداكشي تا يوتيوب تا يوتيوب تا يوتيوب تا تيك توك. المهم هذا هو، راه عندنا بعدا كنا فاتحين compte، من الأحسن تكون كتفتح compte شحال هادي باش كي هادي دابا مزيانة. باش نشوف enregistrer سير طلع هنا ولا تسير enregistrer كتسير يعني تسيرات already. دابا هاد ال prompt هادي عطاتهم انهم يقادو PDF تكون واعرة، ما تكونش تكون صالحة للطباعة وتكون واعرة. ماشي غنشوف دابا شوف دابا نلقاو تشيب. دابا حلاوة. قدينا download PDF. الخامس organize for performance scalable. تحسين الأداء وقابلية السعر. قيود ملف واحد مشترك جميع القوى يجب أن يكون كل قالب سلبي مستقل إلى حرجة أقل من 50 سطر من جافا سكريبت. يجب أن يتقلدون في الأداء. ايوا دابا هادي زوينة، هادي زوينة. بحال هكا كنعطوه ال branch ديالنا وهو كيخدم، وحنا كنمشيو نقادو les comptes في سميتو في مواقع التواصل الاجتماعي. اول حاجة شنو هي خاصنا نركزو عليها؟ هذا خاصها تبان الصورة هنا ديال ال CV، يعني يقدر يشوفها بنادم، وهنا تبان الصورة يقدر يشوفها بنادم، وهنا تبان الصورة يقدر يشوفها بنادم، وهنا يقدر يشوفها بنادم، وهنا يقدر يشوفها بنادم، وهنا يقدر يشوفها بنادم. وعند الدفع، عند بحال هكا اللي بغى يدفع، خاص واحد اللعيبة هنا تكون كتجر بحال هكا وكتمشي وتجي. علاش؟ حيت دابا اللي اختار بحال هكا بونك، شتي هذيك كتمشي فاش كتكتب في ال PC كتغبر حتى كتكبر الشاشة، ها هي عاد ولات باينة دابا، فهمتي؟ داكشي علاش. ها هو كيكتب دابا ال template ديالنا باش تولي already. والله ما يزيد، الله ما يزيدش من راسو، خايف يزيد من راسو، يزيد 150 صفحة. نشدو عاود نسيت ما قلت لكم، عاوتاني وجدنا ال template ديالنا ديال ال PDF كيفاش غيكونوا الشكل ديالهم، بحال هذا، غير بحال هذا، لا بحال هذا، بحال هذا، بحال هذا، واعر بحال هذا، واعر مزيان. نجمعو شي حاجة مزيانة، فهمتي؟ بحال هذا. وما خاصوش يكون غير ال design، زعما ماشي تشوف هذا تقول هذا عادي، هذا PDF، راه ماشي ال design، راه الجودة ديالها سميتو. حيت كاين الشركات شنو كيديروا ال CV كيحطوه في ال bot، هو اللي كيقبلو ولا كيرفضو، كيحطوا عليه معلومات وصافي، ال bot هو اللي كيقبل هذا وسميتو، ولا كيقبلو بحال هكا شي 5، عاوتاني تقول 5 كيجي كيرجعهم هذاك مول سميتو. داكشي باش خاصو يكون ال CV خاصو يكون نقي، فهمتي؟ الشركات كيكونوا كبار كيكونوا خادمين بال bot، كيعطوا ال CV لل bot، وهذاك في الانترنت فاش كتجي تحط PDF ديالك شي شركة ولا شي حاجة، ال bot هو اللي كيراقبها، عاد كدوز من ديك الساعة سميتو. داكشي خاصو يكون عادي بسيط. وعاوتاني كاين الشركات اللي كطلب بحال هكا تجي تمد لهم ال CV ديالكم وكيقراوه وكيشوفوه، على هذيك عاوتاني كدير design. داكشي باش غنديروهم حنا بجوج، حدا ال design وحدا. عندي مشكل واحد هو في التسعير بحال هكا، الاثمنه ديال سميتو و صافي، هذا هو المشكل الوحيد اللي كاين في التسعير ديال سميتو. 6 7 المهم غنبقاو نحطو ال prompt حتى غنكملوه. من بعد ما غنكملو عاوتاني هاد الفيديو الاخر غيكون فاش سالينا وان شاء الله. هنا غتشوفوا اللعيبات ديالكم، تشوفوا ال CV ديالكم، نتوما تشوفوا ال CV ديالك، انا تشوف ال CV ديالك. ان شاء الله غنوعدكم في الفيديو الجاي الثاني غتشوفوا هاد اللعيبة هادي، وغادي نوريكم دابا كيفاش غنديروا ليها. شنو غنديروا ليها؟ غنشدو ال CV ديال هذا، خاصنا نشدوه هو هذا ترى CV، غنشدو الكود ديالو، ياك خاصنا نشدو الكود ديالو. لا تشدو الكود ديالو، الا غنشدو الكود ديالو غادي نحطوه ليه هو يقاداه، ولا نمشيو نقادو بزاف حنا السيفيات، ولكن صعيب، من الاحسن نشرو الكود ديالو احسن وصافي. كتشد الكود ديال ال design صافي كتحطو تماك، ومن بعد صافي هو يقاد لك تمايا. الفيديو الاخر غنوريكم كيفاش تقادو اللعيبات ان شاء الله في الفيديو الجاي. تبارك الله عليكم. الفيديو بغيت نوريكم فيه غير ال prompt وكذا صافي، هادشي اللي كنا بغينا نوريكم، ال prompt كيفاش نقادوها، كيفاش بقينا نقادو هادشي الامور، ماشي التغييرات شي حاجة ما تقولوا لي كيفاش درتي ليها. صافي تبارك الله عليكم. واخا حتى واحد ما كيشوف هاد الفيديو، ولكن كاين واحد ولا جوج ما عليناش. تبارك الله عليكم.